الله الرحمن الرحيم. اقول اللي يصيبه بسيفه ما قدروا يشيلونه، ابو فاضل اللي يصيبه بسيفه ما قدروا يشيلونه، يطشر الفارس ولازم يلمونه. اللي يصيبه بسيفه ما قدروا يشيلونه، يطشر الفارس ولازم يلمونه. اكو بيهم يموت بلا دم وسيف، واكو بيهم يموت بخزرة عيونه. اكو بيهم يموت بلا دم وسيف، واكو بيهم يموت بنظرة عيونه. طب الكربلاء العباس والعسكر بكبر احتار، واحد قال لي الاخر هذا يمكن حيدر الكرار. بالطف ما ذبح حي الله يا هجان، يستنقل كبار كبار. حيو هي الطف لا يقلق وانت مبيس، هي الطف لا يقلق وانت مبيس، هي الطف.